الرحيم. أرحب بالحضور الكرام في هذا اليوم المبارك مشاركين هذا المنتدى الذي نعتز بأدائه وإنجازاته، ونحييه تحية مباركة، وبشكل خاص إدارة هذا المنتدى وجميع العاملين فيه للجهود الطيبة الخيرة التي يبذلونها لنشر العلوم والثقافة في أرجاء وطننا الحبيب. إنجازات حقيقة يعني الذي يتابعها يرى التجديد والتنوع والابتكار فيها. وما موضوعنا هذا اليوم إلا دليل واضح على التنوع لما يقوم به هذا المنتدى من نشاطات فكرية وثقافية. هذا يوم خاص في هذه الوجوه الخيرة، وحييها بوجودها معنا، ونحن نعلم انشغال المواطن الأردني هذه الأيام في كأس العالم، خصوصا أن المباراة التي ستكون بعد أقل من نصف ساعة بين ألمانيا والبرتغال، وهي هذه جانبة كبيرة. الأردنيون بطبيعتهم حتى ولو لم يشارك الأردن في مثل هذه النشاطات لهم فرقهم التي يعني يرغبون في متابعتها، بدءا من البرازيل في المقام الأول، ثم إسبانيا في المقام الثاني، وربما إيطاليا في المقام الثالث. انت فوتبولر. لكننا على الرغم من ان الاردن يعني ليس مشاركا في هذه البطوله العالميه، الا اننا اليوم بصدد الاستماع الى اردني احرز المكانه العالميه التي نعتز بها جميعا حقيقه، ولا تقل اطلاقا في معناها ومغزاها وعمقها عما يعني اي انجاز اخر في العالم، بما في ذلك هذه البطوله التي نتحدث عنها. متحدثنا اليوم عزيز على قلب الجميع، وبالذات بالنسبه لي انا كاستاذ اشارك في التخصص، استاذ شاهر المومني، أستاذ في الرياضيات التطبيقية في كلية العلوم بالجامعة الأردنية، وهو الآن رئيس قسم الرياضيات في الجامعة الأردنية. حصل على درجة الدكتوراه في الرياضيات التطبيقية من جامعة ويلز في بريطانيا عام 91، وكان قبلها قد حصل على درجة البكالوريوس من جامعة اليرموك، وهي جامعة قريبة إلى قلبي، عام 1984. عضو في عدد من مجالس الأمناء ونشاطات إدارية، منها مجلس أمناء جامعة الأميرة سمية، ومجلس الإدارة لصندوق دعم البحث العلمي، ومجلس البحث العلمي في الجامعة الأردنية، وجمعية الرياضيات الأمريكية، وهو عضو في جمعية الرياضيين البريطانية. لما رأيت الرياضيين على مدى يعني أيضا معرفتي أن أتعلم كل يوم، فذهبت إلى الريولوجي أستاذ الرياضيات، ووجدت بأنه الريولوجي الريو تأتي من الليكويد study of liquid matter. فهذه بحكم يعني عمله في الرياضيات التطبيقية أيضا في هذا الحقل له نشاط أكاديمي ملموس. التدريس درس في عدد من الجامعات الأردنية وأيضا جامعات الخليجية، في جامعة موتى وجامعة اليرموك وجامعة الإمارات العربية المتحدة وجامعة قطر والجامعة الأردنية. حائز على جوائز عالمية ومحلية عديدة، منها الباحث المتميز في الأردن لعام 2012، والباحث المتميز في الجامعة الأردنية لعام 2012، والإسيسكو للعلوم والتكنولوجيا المنظمة الإسلامية للتربية والثقافة والعلوم في مجال الرياضيات، وسكوغوس للعلماء الأردنيين لعام 2009، والباحث المتميز في جامعة موتى لعام 2009، وجائزة أكاديمية العالم الثالث للعلماء
علماء الشباب في إيطاليا عام 2000 ودرع اللجنة الوطنية الأردنية للتربية والثقافة والعلوم 2008. أهم إنجازات الدكتور يعني الإنجاز الأخير الذي تحقق له كباحث أردني من العلماء الذين أكثر تأثيرا واستشهادا بأبحاثهم في عام 2014. يعني هذا أقل من نصف بالمئة من العلماء في العالم يحققون هذا الإنجاز، وها هو بيننا مواطن أردني حقق ذلك. الشيء في الواقع الملفت، كلنا نعلم بأن شبابنا عندما يكونون في جامعات مرموقة في العالم لدراسة الدكتوراه يبدعون في المحيط المشجع والمحفز للبحث العلمي. عندما يعودون إلى يعني جامعاتنا هنا هذا المحيط معنا نحاول أن نوجد جزءا منه غير متوافر، وينشغلون بمسؤوليات إدارية كثيرة واجتماعية كثيرة فيتدنى أداؤهم. إذا أرادوا أن يسارعوا في أدائهم مرة ثانية يأخذون إجازات تفرغ علمي أو بدون راتب يذهبوا مرة ثانية إلى الخارج إلى مراكز العلم مرة ثانية كشحنة ليبدأوا بالإنتاج من جديد، ثم يعودون هنا فيتدنى الإنتاج. الشيء النادر بالنسبة للدكتور المومني سمعت بالجامعات التي عمل فيها، كلها جامعات في بلادنا العربية. طبعا هو شارك في مؤتمرات عالمية، وأيضا شارك باحثين عالميين وكون فرق بحثية، كله بجهوده الخيرة الطيبة. فهو حصل على هذا وهو أعلى تصنيف عالمي. هذا التصنيف العالمي في الواقع تعلمون أن هنالك تصنيف للجامعات، تصنيف شنغهاي للجامعة. هذا يأخذ بعين الاعتبار عدد من العوامل. هذا العامل عدد العلماء في الجامعة الذين حققوا هذا الإنجاز أكثر استشهادا وتأثيرا هو عامل موازي للعامل الآخر والعوامل الأخرى، ومنها الحاصلون على نوبل برايز في ذلك الحق. فهذا هي أهمية الISI classification للباحثين اللي أكثر استشهادا بأبحاثهم. أيضا تقييمه حسب قاعدة سكوبس خلال شهر شباط كان 34 وهو الأعلى في الأردن، وتقييمه بالنسبة للجوجل سكولر خلال شهر شباط كان 42 وهو الأعلى في الأردن. تصنيف الدكتور المومني كواحد من أفضل 10 علماء في العالم في المعادلات التفاضلية الكسرية، هذا الحقل الدقيق ضمن الحقول التي عمل فيها حسب المؤسسة العالمية تومسون روترز من 2009 إلى الآن. المراقب العلمي في ساينس ووتش المتفق على المؤسسة العالمية تومسون روترز في نشرته خلال شهر كانون الأول 2011 أن الدكتور شاهر المومني يعتبر من أكثر العلماء تأثيرا في الرياضيات خلال العشر سنين الماضية 2001 إلى 2011. أنجز أكثر من 250,000 بحث في تخصصه الرياضيات منشورة في مجلات عالمية مرموقة، محكم في العديد من المجلات العلمية، متحدث رئيس ورئيس جلسات في عديد من المؤتمرات، مؤسس مجموعة بحثية وقائدها الأردنية في الرياضيات التطبيقية تضم نخبة من العلماء، ممتحن خارجي للعديد من مسائل الماجستير والدكتوراه، وأشرف على العديد من هذه الرسائل. هذه نبذة بسيطة في الواقع سيرة ذاتية علمية مفعمة بالإنجازات. أنا أقدم لكم في هذا اليوم المبارك الأستاذ الدكتور شاهر المومني، وشكرا لكم. في البداية أشكر أستاذي وزميلي الدكتور محمد حمدان. لم أكن محظوظ بحيث إني أتزامن مع الدكتور محمد حمدان، ولكن تعاملت معه في سنة 1995 في مشروع وطني لتعليم الرياضيات باستخدام الكمبيوتر. لما ألتقي به منذ سنة 95 إلى الآن فأنا أشعر بسعادة غامرة لقائي الدكتور محمد حمدان. أشكر مؤسسة عبد الحميد شومان على دورها الريادي ورئيسي في إشاعة ثقافة البحث العلمي. هذه المؤسسة لها دور مميز. هذه المؤسسة لها دور مباشر أو غير مباشر على مسيرة البحثية، وراح أحكي لكم بعد شوي كيف كان لها. تخيلوا معي لو كل شركات القطاع الخاص عملت كما عملت مؤسسات شبيهة بمؤسسة شومان.
ماذا سيكون الوضع عندنا في الأردن؟ أكيد راح نشوف إنه هذا البلد في كثير في صار في عندنا ثقافة بحث علمي، صار في عندنا باحثين، صار في عندنا اهتمام بالثقافة والعلم. أنا لم آتي لهنا حتى أتغنى بأمجاد الماضي أو بالشهادات أو بالجوازات، لكن حبيت إني أضع تجربتي البحثية معكم. ممكن الباحثين الجدد، ممكن الأستاذ في الجامعات يستفيدوا منها. هذه التجربة البحثية حقيقة ما إجت من، خلينا نقول، بدونها. البحث العلمي حقيقة هو واحد من الأمور الصعبة والتي تحتاج إلى جهد كبير. كلنا نعرف أن الأستاذ الجامعي هو مطلوب منه بحث علمي، مطلوب منه تدريس، مطلوب منه خدمة المجتمع. التدريس وخدمة المجتمع هي مهمة سهلة، لكن المهمة الصعبة هي البحث العلمي. هناك حاجز نفسي بين الباحثين وخاصة الباحثين الجدد والبحث العلمي. فممكن إذا عرفت تجربة البحثية أمامهم يكون نوع من أنواع التحفيز لهم لإشاعة ثقافة البحث العلمي والعمل والاستمرار في البحث العلمي. فأنا يعني راح أكون سعيد إني أعرف تجربتي البحثية، راح أبدأها من البداية إن شاء الله. كما تعرفون أنا في قسم الرياضيات في الجامعة الأردنية. في سنة 2014 قررت مؤسسة تومسون رويترز وتصنيف شنغهاي ضمني إلى الهايلي سايتد ريسيرشرز. لما وصلتني رسالة حقيقة جلست يومين وأنا أقول ما هو الهايلي سايتد ريسيرشرز. بعدها لما بحثت طلعت وجدت أنها يعني حقيقة هي بتضم العلماء الأكثر تأثيرا أو العلماء اللي أبحاثهم مهمة جدا، وأنه أقل من نصف الواحد من 100 من الباحثين الناشطين بيدخلوا هذه الفئة. حتى أعطيكم فكرة طبعا عن هذا التصنيف وأهميته منين تأتي. في عندنا تصنيف الجامعات، هناك العديد من التصنيفات. في عندنا تصنيف شنغهاي، في عندنا تصنيف الكيو اس، في عندنا تصنيف الويب ماتريكس. هذه التصنيفات كلها مهمة للجامعات، لكن أهم واحد فيها هو تصنيف شنغهاي. تصنيف شنغهاي لأنه بيعتمد على البحث العلمي بشكل رئيسي، بينما التصنيفات الثانية زي الويب ماتريكس والكيو اس في أمور ثانية غير البحث العلمي. فالكل الآن بيعتبر إنه تصنيف شنغهاي هو الأرقى والأصعب في التصنيفات الأكاديمية. كل الجامعات الآن تسعى لتصنيف شنغهاي. بعض الجامعات وخاصة جامعاتنا العربية تركز على التصنيفات الثانية لأنه ممكن تحصل، لأنها بعيدة شوي عن البحث العلمي وبتحصل يعني خلينا نقول تصنيفات جيدة، لكن بالنسبة لتصنيف شنغهاي يعتمد بشكل عام على البحث العلمي. هذا التصنيف يعتمد على عدة محاور. المحور الأول يعتمد على العلماء الحاصلين على جائزة نوبل أو ميدالية فيزيكس وله 20%. المحور الثاني هو عدد العلماء في طبقة العلماء الدوليين الأكثر تأثيرا واستشهاد بحثهم، إلا هي هذه الطبقة اللي أنا دخلت فيها. والمحور الثالث هو عدد البحوث المنشورة في مجلة ساينس أو مجلة نيتشر. والمحور الرابع اللي هو الأبحاث المفهرسة في فهرس الاستشهاد العلمي أو الاستشهاد العلمي للعلوم الاجتماعية. إحنا حقيقة معظم جامعاتنا بتركز على المحور الرابع. ما في بحوث عندنا تنشر في مجلة ساينس أو نيتشر إلا نادرا حقيقة. ما في عندنا علماء حاصلين على جائزة نوبل. العلماء في طبقة العلماء الأكثر تأثيرا ما في لحد الآن، والحمد لله أنا كنت دخلت فيها بشهر 12، والجود نيوز إنه الدكتور علي نايفي دخل قبل شهرين هذه الطبقة. الآن أنا عملت إحصائية، هذه التصنيف طلع الأسبوع الماضي وطلع عندنا كل الدول هذه للعام 2014. فأنا عملت يعني إحصائية ل4 دول عربية و4 دول إسلامية أو قريبة مننا. مثلا تركيا طلع عدد العلماء في الهايلي سايتد ريسيرشرز 10 علماء، إيران 12 عالم، ماليزيا 3، اليونان 7، مصر بلد 90 مليون لم يخرج منها ولا واحد، العراق بلد العلماء لم يخرج منها ولا واحد، السعودية حطيت بيج كويستشن مارك لأنه
السعودية ما في ولا عالم سعود جنسيته سعودي، لكن عندهم عشرات العلماء اللي دخلوا هذه الطبقة وحطوا الجامعات السعودية عشان تطلع تصنيفات الجامعات السعودية من ضمن الجامعات المتقدمة. طبعا كلها عن طريق ايش؟ عن طريق الاغراء بالفلوس وعن طريق الاغراء بالمراكز البحثيه والكراسي البحثيه الموجوده في السعوديه. فالسعوديه في عدد كبير، فلذلك السنه هاي 2014 راح تتفاجئوا انه تصنيفات الجامعات السعوديه وخاصه الاربع جامعات الرئيسيه راح تكون في المقدمه. الفضل يعزو لعدد العلماء اللي انتسبوا لهذه الجامعه من ضمن طبقه الهايلي سايتد ريسيرشرز. إذا هذا التصنيف حقيقة مهم جدا من حيث التصنيفات. أتذكر مجرد ما دخلت في الهايلي سايتد ريسيرشرز انهالت العقود والعروض علي من الدول الخليجية. لما استفسرت ونقول احنا يعني ما بدنا اياك، احنا بدنا اياك عشان التصنيفات. يعني ممكن نضل في الأردن واحنا نمنحك راتب عالي، لكن ايش؟ انك تحط اسم جامعاتنا عشان ايش؟ تطلع تصنيف جامعاتنا في المقدمة. الآن أنا يعني مواليد الأردن، مواليد في قرية في جبل عجلون اسمها عبين، مواليد سنة 62 و حصلت على رياضيات، على الدكتوراه في الرياضيات التطبيقية من جامعة ويلز 91. يعني أنا يعني لا أختلف عن أي واحد فيكم. طفولتي كانت في الستينات والسبعينات، طفولة قاسية لم يكن فيها يعني أي شيء. يعني تخيلوا يعني انا بدي اذكر شغلتين عن طفولتي، بديش يعني لا اشعر بتعاطف الناس او شيء، لانه انا بشعر انه اي واحد يتعرض لحياه قاسيه هذه بتحوله الى انسان مكافح، بتحوله الى انسان انه يجب ان يعمل بجد مقابل ان يحصل على اي شيء، ما في شيء يحصل عليه بسهوله. البدايه كانت سنه 71، والدي كان وحيد، احنا عائله كبيره مؤلفه من 6 أبناء و5 أخوات 11 نفر، وكان المعيل الوحيد والدي توفى فجأة. فمن 71 كان عمري 9 سنين وقت ذلك. في ذلك الوقت تعلمت إنه لازم أعمل ليل نهار حتى إيش؟ حتى أعيش. أتذكر خلال السبعينات وأنا عمري 10 سنين وعمري 11 سنة و12 سنة لازم أعمل في الحقل يوميا حتى أستطيع إنه نوفر القوت اليومي لحالنا. فحقيقة طفولة قاسية. بنفس الوقت لما كنت أعمل في الحقل وأتذكر حالي في الصفوف الإعدادية، الأول إعدادي الثاني إعدادي الثالث إعدادي، أتذكر كان في عندنا رياضيات 3 كتب، الحساب والجبر والهندسة، فكان عندنا مخزن للقمح، هذا مخزن السنوي نسميه كوارت قمح أو كوارت طحين، وكان لونها أسود، فكنت أنا أجيب حجر جير أبيض وأرسم الأشكال الهندسية وأقوم ببرهانها. من ذلك الوقت حبيت ايش اسمه رياضيات، فلما اروح على حصه الرياضيات فكان المعلم يعتمد علي بشكل رئيسي في كل البراهين الرياضيه في ذلك الوقت. طبعا انا ذكرت اسم الثيسيس Some Problems in Non-Newtonian Fluid Mechanics. لما رحت على بريطانيا سنه 87 تعرفت على علم جديد اسمه ريولوجي. هذا هو احد انواع الفلويد ميكانكس، احد انواع الميكانيكا المواد، وكان غريب جدا. شو علاقة الرياضيات بالريولوجي؟ شو علاقة الرياضيات بالنون نيوتونيان فلويد ميكانكس؟ فصار عندي حب اندفاع فدرست هذا العلم. لما عدت إلى جامعة مؤتة سنة 91 فقالوا لي لا تذكر إنه أنت تخصصك ريولوجي، لأنه ما عرفوش شو ريولوجي. ممكن تقول أنت تخصصت شيء بعيد عن الرياضيات، فأحسن شيء أكتب رياضيات تطبيقية. فكتبت رياضيات تطبيقية من ذلك. طبعا قمت زي ما ذكر الدكتور محمد حمدان، قمت بالعمل في 5 جامعات مختلفة. هذه ال5 جامعات مختلفة تعرفت على مجموعة كبيرة من أعضاء التدريس، مجموعة مختلفين، كل واحد فيهم تعلمت منه، تعلمت من الكثير من أعضاء التدريس في جامعة مؤتة، اليرموك، الإمارات، قطر، الأردنية، كل جامعة كنت أدخل فيها كنت أتعلم من الناس اللي حولي، فذلك يعني هي تجربة متنوعة. من لما تركت بريطانيا سنة 91 وعدت الأردن مريت في مراحل بحثية. والمرحلة الأهم في حياتي هي المرحلة الأولى سنة 91 إلى 98. تخصصي هو Non-Newtonian Fluid Mechanics. هذا يحتاج إلى مختبرات ويحتاج إلى كمبيوترات عالية السرعة. لما رجعت على الأردن لا لقيت لا مختبرات ولا كمبيوترات. حاولت أنا والدكتور
انا رح احكي بالتفصيل عن هذه الفتره. جلست هذه الفتره من 91 98 ما اشتغلت ولا بحث علمي، ورح احكي عنها بعد بالتفصيل. المرحله الثانيه مرحله 98 لل 2004، هذه المرحله لما قررت فيها اني اشتغل بحث علمي واستطعت اني ايش؟ اشتغل ابحاث لاجل الترقيات. بعدها كيفت على العمليه البحث العلمي شيء ممتع ممتاز، فبدات مرحله اثبات الذات اللي هي من 2004 ل 2009، وثم مرحله النضوج البحثي من 2009 لحد الان. مرحله السكون البحثي انا بسميها او مرحله الاحباط او الياس او الخمول اللي هي من 91 ل 98. اول ما جيت على جامعه مؤتة حاولت انشاء مختبر، حاولت انا والدكتور ايمن معالي خلال سنتين ولم ننجح، لذلك تركنا وفشلنا. حاولت سنة 94 ربط جامعة مؤتة وكانت الشبكة الإنترنت جديدة، ولكن ما وعملت دراسة كاملة في ذلك الوقت ما حدا صدقني. يعني سئلت سؤال في 94 إيش يعني إنترنت؟ جاوبت للمسؤول إنه أنت قاعد في مكانك ممكن تدخل على مكتبة الكمبيوتر وتقرأ فيها، فما صدق بهذا الكلام وقال أنت بتحكي كلام غريب أو عجيب. بالفترة هاي تعرفت على عالم عراقي اسمه سمير بشير حديد من الموصل، وهو له دور كبير في حياتي البحثية. عرفني على علم جديد هو علم التفاضل والتكامل الكسري. كتبت أنا وياه بعض الأبحاث وكان دوري فيها ليس رئيسي. من 91 ل 98 لم أقوم بأي عمل بحثي، لم يكن عندنا مكتبة، ما كان عندنا إنترنت، ما كان عندنا الفرص الموجودة الحالية. كان بعض الأوراق وبعض الشهادات وبعض الكتب كلها حاطة في البيت، وكان عندي مشاريع بحثية حاطة في شنطة سوداء وين ما رحت حاملها، لكن مش قادر أعمل عليها أي شيء. في 15/3/97 صار شرط كهربائي في الشقة اللي بسكنها وأنا خارج البيت، فخلال ربع ساعة تحولت إلى كتلة هامدة. لما أرى هذه الشنطة أو كل الأوراق بإيدي اختفت فجأة واحدة، راحت في الاختفاء. إذا كلها انتهت دفعة واحدة، لم أستطيع أن أكتب أي بحث للترقية. ظليت من 91 ل 98 وأنا ألوم المؤسسة للإمكانيات، ألوم المجتمع المحيط، ألوم كل واحد إنه يعني مش موفرين لي إمكانات، مش موفرين لي مختبرات، يعني كنت أحط فشلي على المجتمع المحيط. في الفترة هذه كنا شباب وكنا عندنا يعني خلينا نقول التهينا في الأمور الغير الأكاديمية. أتذكر بال 95 وال 96 وحتى 97 شكلنا مجموعة لنكافح الفساد في جامعة مؤتة، وكنا نجتمع أسبوعي، وكان هدفها الظاهري مكافحة الفساد في جامعة مؤتة، لكن هدفها الباطني هو الحصول على مناصب في جامعة مؤتة. وجلسنا كنا نجتمع أسبوعي في أحد الفنادق بجنب الجامعة ونخطط ونعمل شو لازم نعمل حتى إيش نقيل رئيس الجامعة في ذلك الوقت. هدفها الظاهري شكل واحد، هدفها الباطني. ضيعنا وقت شديد، كنا نعمل ملفات لبعضنا، كل واحد عنده ملفات. مثلا زميلي أنا مسكت عليه خطأ أعمل له ملف، عشان إيش؟ عشان وقت ما يقدم للترقية أو يعمل شيء أظهر ملفه. فكنا عملية المناكفة الأكاديمية تأخذ الوقت والجهد الكبير مننا. لذلك جلست 7 سنين، هذه الفترة أندم عليها بشكل كبير جدا لأني لم أنجز فيها. إلى يوم من الأيام هو 1/5/98 كان عيد العمال وكان يوم عطلة، وكان سبت جمعة وخميس عطلة، فقلت 3 أيام عطلة، إذا الآن راح أبدأ أشتغل. في ذلك اليوم مسكت كل الملفات اللي أنا عاملها زي الزملاء على زملائي وقمت بإتلافها. قلت في هذا اليوم لن أنخرط في أي عمل غير أكاديمي، من اليوم سأبدأ البحث العلمي. بدأت البحث العلمي في 1/5 واستمرت الناكينة لحد الآن. أتذكر في 30/5 كنت منجز البحث الأول، بعثته للنشر، بديت في 61 في بحث ثاني، وهكذا وهكذا. في 26/10 في 98 قدمت الترقية الأستاذ المشارك. في الشهر 11 30/11 كنت جتني الترقية. طبعا الآن تراجعي من شهر 11 ترقية الأستاذ المشارك. في تلك الفترة حصلت على جائزة أكاديمية العالمية. في الفترة هذه كل أبحاثي كانت أغراض الترقية، لم يكن في بالي التميز، لم يكن في بالي شيء اسمه البحث العلمي، فقط بدي أترقى زي الزملاء عشان أطلع تفرغ علمي وعشان أحسن وضع الأكاديمي ووضع المادي. انتقلت للعمل في جامعة اليرموك، تعرفت على زملاء في جامعة اليرموك، ولكن ذهبت بعدها إلى جامعة الإمارات. في جامعة الإمارات تعرفت على المكتبة الإلكترونية، ساينس دايركت، السيفير، تعرفت على إيش اسمه أونلاين سبمشن. أتذكر
في 98 لسنة 2000 أروح مثلا لما أنجز بحث لازم أوديه بالبريد ورسالة مسجلة، أنتظر شهرين 3 تيجيني يقول لي البحث تحت التحقيق. سنة 2001 تعلمت الأونلاين سبمشن، يعني مجرد ما أني أنجز البحث خلال 3 ثواني يكون أندر ريفيو. في هذه الفترة كل أبحاثي كانت عادية، ما في طبعا أنجزت أبحاث نوعية وحاولت إني أنشرها في مجلات جيدة. كان الموضوع جديد وكان الموضوع غريب اللي هو علم التفاضل والتكامل والتسليم، فكان معظم الردود تأتيني إنه هذا العلم غريب، إنه إحنا مش خبيرين في هذا العلم لذلك لا نستطيع قبول معه. معظم الأبحاث نشرتها في مجلات خلينا نقول من الدرجة الثانية أو الثالثة، في الهند، في الصين، في اليابان، في تركيا، لكن ما كنت أنشر في مجلات من الدرجة الأولى لأنه زي ما قلت لكم علم غريب، ومجرد ما يشوفوا باحث من الأردن على السريع يرفضوه. ما كان في الواحد هالشهرة أو شيء بحيث إنه أو إنه يشتغل مع ناس مشهورين بحيث إنه يقبل. في هذه الفترة حقيقة استطعت إني أنجز أبحاث التقنية. بال 2004 2009 قلت لازم أنشر في مجلات عالمية، لازم أقوم بأعمال بحثية نوعية وأنشرها في مجلات عالمية. من 2004 توقفت إني أبعث أي بحث لأي مجلة غير مشهورة، ومن 2004 لحد الآن لم أبعث أي بحث إلا لمجلة مشهورة. هاي المجلة المشهورة يجب أن تكون إما أونلاين، بتكون لها إمباكت فاكتور، بتكون بالISI مفهرسة في تومسون رويتر حتى الناس يستخدموها. ففعلا أنجزت مجموعة كبيرة من البحوث بين 2004 و2009. أتذكر في هاي الفترة كنت أجلس 10 ساعات يومي وراء جهاز الكمبيوتر، ما عدا تدريس ما عدا كذا، فقط للبحث العلمي كنت مخصص 10 ساعات يوميا. صار لي نوع من أنواع الإدمان حقيقة. كل الناس اللي حوالي يقول يجب أنك تتوقف، يعني تخفف شوي، بدون لا أستطيع. يعني حتى يوم العيد أتذكر كنت أعيد مع الساعة 2 بعدين أغلق الباب على حالي والكمبيوتر وأبدأ أشتغل بحث علمي. يعني من الصدف اللي صارت معي أحد البحوث اللي كان مشكلة عندي وكنت أشتغل عليه لازم أحل هذه المشكلة، بعثته للنشر وكان طبعا كله أونلاين سبمشن. بعثته مثلا اليوم ثاني يوم ونقول لي accepted as it is. فأنا قلت هذا رئيس التحرير هذا مجنون، كيف نقبل البحث في أقل من 24 ساعة؟ فدخلت وبحثت عن هذا رئيس التحرير اسمه استضاف في مجلة من الدرجة الأولى، وإنه السيرة الذاتية تبعيد سطر واحد. شو بقول؟ I have written 500 papers and 5 books. لما شفت قلت أكيد مجرد ما شاف بحث عرف إنه بحث قيم، وهذا البحث حقيقة طلع قيم لأنه كان في فكرة جديدة والناس انهالوا عليه بشكل كبير واستخدموه كان في بحوث. بال 2006 ترقيت إلى رتبة أستاذ. طبعا بال 2006 كان عندي بحوث بترقي على الأقل 5 أو 6 أساتذة. يعني الشغل اللي اشتغلته للأستاذية بال 98 وبال 99 وبال 2000 لم أتقدم فيه لما قدمت الأستاذية ولا البحث، كله شغل جديد مع نشرت بال 2004 وبال 2005. بال 2005 جتني فكرة تأسيس المجموعة البحثية الأردنية في الرياضيات التطبيقية، سميتها جوردن ريسيرش جروب فور أبلايد ماثماتكس أو أبلايد ماثماتكس. واجهتني مشكلة في الجامعة إنه لازم أمشي بالإجراءات، وآخر شيء جاني رد إنه لازم تحصل على موافقة أمنية. قلت لهم هذا ريسيرش جروب 2 من الباحثين بدهم يشتغلون مع بعض، ما له علاقة بأي شيء ثاني. اجت الموافقة، يا شو المطلوب مننا؟ قلت المطلوب بس موقع إلكتروني، ويب سايت، وأن لا تتحمل جامعة مؤتة أي نفقات مالية، فقط ويب سايت، وراح أجيب لكم أبحاث وباحثين لجامعة مؤتة عن بقية أعضاء التدريس، فقط أعطيني ويب سايت وبديش شيء. وفعلا عملت هاي المجموعة، عملت لها ويب سايت ودخل فيها علماء من 15 بلد، فيها بحدود 30-40 عالم، معظمهم 90% غير أردنيين، وكنت أنا أقود هذه المجموعة البحثية وأنجزنا إنجازات هائلة. وهي المجموعة البحثية في تخصصي تعتبر من أقوى المجموعات البحثية العالمية في هذا التخصص. في 2004 تعرفت على عالم كندي باكستاني اسمه محمد أسمنور، وخاصة لما قلت لكم بديت أنشر في المجلات العالمية. فلما تعرفت عليه كان عنده في حدود 300 باحث، عالم مميز، فقلت له علمني. فقال ماشي. أنا كنت في العين وفي أبو ظبي، لكن بيجي بنهاية الأسبوع العين.
فجلست انا وياه يوم الجمعه ساعتين. بعد ما ساعتين قال لي هذه بروبلم، يوم الجمعه القادم نجتمع عليها. خلال اسبوع استطعت اني احل هذه البروبلم، اكتبها كبيبر واجهزها بالكامل خلال اسبوع. فلما اجى انبهر حقيقه، وكان اسمه الثاني، فقال انا بطلب منك طلب واحد، انه شيل اسمي لانه انا ما تعبت فيها وانت تحتاج لهذا البحث. فشلت اسمه وانتشرت بسرعه هائله هذا البحث في مجله عالميه. من 2004 ل 2009 استطعت اني انشر مجموعه كبيره من البحوث. اصبح اسمي معروف، وخاصه في الرياضيات التطبيقيه، وخاصه في الصين، في تركيا، في ماليزيا. اذا سالت الطلبه الاردنيين اللي بيدرسوا في المناطق هذه، مجرد ما يعرف انه اردني اول ما يسالوه يقولوا تعرف مثلا تعرف شاهر مومني في الرياضيات التطبيقيه. فاستطعت اني في الفتره هاي اكون اسم علمي. يعني احد الزملاء اجى علي قال لي انا بحثي مش قادر انشره، وديته لمجله ورفضته هذه المجله، بدي تساعدني فيه. وقلت له ماشي، حط اسمك الاول اسم الثاني بس تعديل بسيط جدا وابعثه لنفس المجله. قال لي لا يمكن. قلت له لا، ستبعث الى نفس المجله. بعثوا لنفس المجله خلال اسبوعين لم يسمع لي اجابه قبول. فحقيقه خلال الفتره هذه قلت لكم في 98 لل 2004 مجرد ما يشوفوا اسمي يقول لك منين هذا جاي من الاردن؟ شو بعرفه بالبحث العلمي؟ لكن من 2004 ل 2009 استطعت اني اكون اسم علمي. ال 2009 لحد الان اصبح في نضوج علمي، دخلت حقيقه في كثير من المجموعات البحثيه، دخلت اشتركت مع كثير عدد العلماء اللي اشتغلت معهم بحدود 80 عالم، معظمهم طبعا 90% من غير العرب. لكن اتذكر اعطيكم قصه واحد تركي اسمه ميداد. بال 2007 بعث لي رساله قال لي انا بدي اشتغل معك وانا بدي ازورك في الاردن وكل التكلفه على حسابي. قلت له ماشي، ليش ما تشتغل بتركيا؟ قال تركيا عندنا انانيه بدوش يشتغلوا مع بعض زي حالتنا هون. فانا قلت له ماشي تعال على الاردن. اجى 10 ايام، كنت اجلسه خلف الكمبيوتر الساعه 8، استراحه غدا من الواحدة الى 2، يعود للساعه 5 وهو على جلسه واحده وهو يشتغل بحث علمي معي. فمن الشغلات قال لي انت غيرت مستقبلي الاكاديمي. انا كان هدفي جيت على الاردن اني بس اترقى، الان هدفي شيء ثاني فوق الترقيه، وترقى فصار استاذ. الان هدفي اسمه اني اتميز في البحث العلمي. فالحمد لله في الفتره هذه كونت الاسم العلمي. طبعا هذه التصنيفات كلها تاتي لحالها. يعني اتذكر بال 2009 في واحد اسمه اسحاق هاشم ماليزي ونودي لي يقول لي انت الاول عالميا في علم التفاضل والتكامل بالنسبه لقاعده التوسط، واداني المعلومات. واحد ثاني قال لي سكوبس كمان انت الاول عالميا من 2009 لحد الان، ولا زلت الاول عالميا في علم التفاضل والتكامل الكسري. الساينس ووتش هذا مصدر نشره شهري، كل 3 اشهر نشره. هذا الساينس ووتش المراقب العلمي بيراقب العلماء والمؤسسات العلميه في كل مكان، وكل مصدر يقول لك دوله فلانيه صار عندها تقدم، الجامعه الفلانيه صار عندها تقدم، العالم الفلاني صار عنده تقدم. يعني حقيقه بيراقبوا العلماء على وجه الكره الارضيه. ما في اي واحد يبدع او اي جامعه تتقدم الا يصدر عنها نشره. فانا تفاجات انه في نشره الاشاره 12 سنه 2011 كتب عني انه انا من اشهر علماء الرياضيات من 2001 لل 2011. الانجاز الكبير له دخولي طبقه العلماء الاكثر تاثير له الهايلي سايتد ريسيرشرز. في البدايه قلت انه مؤسسه شومان كان لها تاثير علي. بال 2007 تقدمت الى جائزه شومان. تقدمت ب 79 بحث وكلهم ISI في مجلات ISI. واجانا رفض انه انت لا تستحق هذه الجائزه ولسه تحتاج الى وقت. هذا رد حقيقه كان تاثيره ايجابي اكثر من سلبي. انا يعني مش كل شيء في حياتي نجاح، كثير من المرات تعرضت للفشل. كل مره كنت افشل كان يكون لها تاثير ايجابي اكثر من لما احصل على جائزه. فقلت فعلا هذا ما دام هذه لجنه وحكت هذا الكلام معناته صادقين. فضاعفت العمل، ضاعفت الشغل. ل 2008 فزت بجائزه العالم الاسلامي. بدل ما اتنافس مع علماء على العالم العربي تنافست مع علماء 57 دوله وفزت بجائزه العالم الاسلامي. طبعا الحمد لله يعني كثير من الجوائز كنت مجرد ما اقدم لها افوز فيها. الان انا بطلع عندنا كثير من الباحثين وكثير من اعضاء التدريس وكثير
من اللي واجهتني مشكله؟ انا بدي اقول لهم انه انا زي اي واحد فيكم، واجهتني مشاكل لم استطع انه اتميز بحثيا الا لما تعبت واجتهدت. اذا بدي ضلني افكر بعقليه ال 91 ل 98 عقليه السكون البحثي او الخمول ما راح نتقدم. هاي العقليه انه انا اذا بتواجهني مشكله ما بعمل على حلها، بضلني ايش بركن والله يا عمي المؤسسه مش مقدمه دعم، البلد فيها ثقافه البحث العلمي، احنا يعني لما يوفروا لي الفرصه المناسبه انا بشتغل بحث علمي. انا بقول هذا خطا، لا يجوز. لازم كل واحد يقوم بدوره. انت تستطيع ان تقرر انه زي ما عملت انا ب1/5 لما حكيت من 1/5 غيرت كل مجرى حياتي. قبلها كانت مضيعه للوقت، بعد 1/5 اصبح الوقت مهم وثمين جدا. انا بعد نصائح بحثيه هي بذكرها للطلبه وللاساتذه ودائما. انا اول شغله ان تختار المساله المناسبه. ممكن انك تعمل بحث علمي، ممكن تعمل 500 بحث، ولكن هذه المسائل ليست مهمه. انه ما حداش يرجع لك، ما حداش يستخدم بحثك، هذه انا بعتبرها مضيعه للوقت. الان البحث تاتي اهميته من مدى استخدام الناس له، من كثره العلماء اللي استخدموه، من التطبيق تبعه، لذلك انا بنصح اي باحث في اي تخصص ان يختار مساله مهمه، مش زي بعض الاساتذه وانا منهم في التسعينات بختار مساله قديمه، المهم انشرها باي مكان، مهم اترقى، وهي المساله مش مهمه وليس لها تطبيق فقط لاجل الترقيه. اختيار المساله مهم. اختيار المجله المناسبه. احنا بنخاف من المجلات العلميه، المجلات العالميه عفوا. انا قلت لكم بال 98 لل 2004 كنت اخاف من المجلات، كان يجينا رفض. الان الزملاء وخاصه في جامعاتنا خافوا من المجلات العالميه، بقول انا اكيد رح يرفض. انا بقول لهم النشر في المجلات العالميه اسهل من النشر من مجله دراسات في الجامعه الأردنية. لانه حتى احكي لكم اياها صراحه، لانه المجلات العالميه فيها محكمين، هذول المحكمين يتصفوا بالحياديه، بالموضوعيه، وايش بالمهنيه. للاسف لما كنت اودي لمجلات في العالم العربي وفي العالم الثالث يكون المحكم غير مهني او غير حيادي او غير متخصص، فقط ترفض البحث لانه لسين من الناس. لذلك النشر في المجلات العالميه اسهل بكثير من النشر في المجلات المحليه او في العالم. العمل ضمن فرق بحثيه، هذه اكبر فائده ممكن الانسان، التشبيك مع العلماء. تخيلوا لو انا بشتغل لحالي، هل ممكن انجز 250 بحث؟ لا يمكن. التشبيك مع العلماء والعمل ضمن فرق بحثيه هو جوهر، لكن مشكلتنا احنا في الانظمه والتعليمات اللي عندنا. الانظمه والتعليمات اللي عندنا يقول لك انتم لازم تكون سنجل اوثر، لازم تكون اسمك الاول. في كل دول العالم تقدم البحثيه القائد البحثي دائما اسمه الاخير. قبل فتره تقدمت لجائزه معينه وانه كل اسم الاخير، قال انت ما بتفوز فيها، احنا شروطنا ان تكون الاسم الاول. هذا الحكي يعني موجود عندنا، موجود. لذلك انت الفرق اللي انا يعني بشجع كل الناس. تخيلوا لما تكون احنا دائما الدكتور علي نايف يوم السبت قال 1 زائد 1 يساوي 2، الا في البحث العلمي عقل زائد عقل يساوي 3 يساوي 5، لان هي افكار تتبادل افكار. العمل ضمن الفرق البحثيه هو اساس النجاح، لذلك لا تشتغلوا كويس تعمل كمان بحث سنجل اوثر وتكون نفسك في البدايه، لكن بعديها لا تكون عندك انانيه علميه. اكبر عائق عندنا هو الانانيه العلميه، بمعنى انه انا بشتغل على موضوع بخبيه عن زميلي، ما بحبش اشتغل عليه، او بنشر في مجال معين بخبيه عن زميلي. يعني مشكله الانانيه العلميه هي عائق كبير في كل دول العالم الثاني، مش بس الاردن، في تركيا، في ايران شكوني، في كل المكان، الا ما عدا العالم المتقدم، العالم الغربي، كلهم بيشتغلوا ضمن فرق بحثيه. عدم الانقطاع، الان مع وجود الانترنت، مع وجود المكتبه الالكترونيه، اذا بتنقطع 6 اشهر انت تصبح جديد. العلم يتغير يوميا، العلم يتبدل، كل اسبوع في انتاج. المنشور اللي بده ينتشر في 2014 2015 اذا عندك السبير او عندك الساينس موجود الان امامك. اذا بتنقطع 6 اشهر تصبح انت جديد. تحتاج انك تبني معرفتك من جديد. لا يجوز لباحث انه ينقطع لفتره يعني خلينا نقول اكثر من شهرين، اذا انقطع معناته صارت عنده مشكله. حضور المؤتمرات والندوات حتى تتعرف على العلماء، حتى تبدا تشتغل. اليوم بال 2007 التقيت، عفوا بال 2006 التقيت مع عالم مالي اسمه اسحاق هاشم، دخل معي هذه السنه، ومن ذلك الوقت وانا اشتغل انا وياه. اشرفنا على 5 طلاب اردنيه تخرج دكتوراه من ماليزيا تحت اشرافي واشرافه.
والاستفادة من خبرات الباحثين. لا أقول إنه أنا تعلمت وأنا العلم عندي وصل الكمال، كل يوم لازم نتعلم. طلبة الدكتوراه يجب أن تتعلم من كل واحد فيهم حتى يصبح طالب دكتوراه، هو يعلمك مش بس أنت تتعلمه. تواجهوا مشاكل جديدة تحاولوا تحلوها، هذه كلها تتعلم من بعض، فلذلك الاستفادة من خبرات الباحثين. أنا شو كنت أعمل؟ كثير من الباحثين المتميزين كنت أجلس أمامهم وأسألهم أسئلة، شلون؟ كيف تعمل؟ شو بتسوي؟ زي ما عملت مع محمد نور، زي ما عملت مع العالم العراقي سمير بشير حميد، وهكذا. فلذلك أنا نصيحتي لكل الباحثين أن يتعلم. لا أنا بعرف أمامكم تجربتي البحثية، كلكم رح تواجهكم مشكلة، كلكم رح تواجهكم صعوبات، كلكم رح تلوموا المؤسسة، تلوموا المجتمع، تقول ما فيش ثقافة، ما حداش بقدر العلم، ليس للمجتهد نصيب، رح تقولوا. أنا بقول لك هذه كلنا عانينا منها، لكن إذا قررت أنك تعمل بحث علمي رح تعمل بحث علمي. فلذلك كن إيجابي، ما تكون سلبي. السلبية لا تؤدي إلى نتيجة ولا ما تحل المشكلة، لكن إذا كنت إيجابي واستغليت الواقع واستغليت الإمكانيات المتوفرة رح تنجز. من العلماء اللي تأثرت فيهم الأستاذ اللي أشرف على رسالة الدكتوراه عندي اسمه كينوورتايز. هذا هو الأول عالميا في علم الرياضيات، جورنال نون نيوتنيان فلويد ميكانكس هو أسسها والإديتور إن شيف ل 20 سنة لها، فهي تعتبر المجلة رقم 1 في النون نيوتنيان فلويد ميكانكس. فحقيقة كان مشرف، كنت أشوفه دائما حامل شنطة سوداء عنده، كان في الشهر يسافر مرتين، لأنه كل المؤتمرات العلمية في أوروبا في أمريكا في التخصص لازم هو يكون المتحدث الرئيسي، فلذلك دائما مشغول. كنت لما يشرف علي دائما ألقاه في الكرادور، أو دائما يقول لي أنت أمامك دقيقة أو دقيقتين تعرض المشكلة اللي عندك، غير هيك ما عندي وقت. وفعلا أكثر جلسة جلستها وياه كانت بحدود ال5 دقائق. من العلماء اللي تأثرت فيهم محمد نور، وهو عالم باكستاني أنجز فوق 600 بحث، وهو عالم رقم 1 في آسيا حقيقة. هذا العالم عزمته في بيتي في الإمارات وقلت له احكي لي عن نفسك، احكي لي كيف وصلت، كيف قاعد يشرح. ومنها قلت أنا لازم أعمل زيه. قلت له ما هو معدل إنتاجك البحث السنوي؟ قال لي من 10 إلى 20 بحث، تعتمد على النشر، لكن أقل شيء 10 بحوث. العالم العراقي سمير بشير حديد الآن في جامعة عجمان، وأنا هذا العالم بدين له لأنه علمني وعرفني على علم التفاوت والتكامل التسريبي. زاملت مع سمير الحديد في جامعة مؤتة، ترك جامعة مؤتة في 98 وطلع على الإمارات. زاملته مرة ثانية سنة 2001 ل 2003 في العين. فلما زاملته من جديد قلت له ما رأيك أن نشتغل بحث علمي مع بعض؟ قال لي ماشي. فورجيته شغلي بال 2001 ل 2003، استغرب، فقال لي أنت هذه غريب، هذه لا يمكن أن ننشر هذا الكلام، أنت الآن قاعد تعمل شغلات جديدة وشغلات خطيرة ولا يمكن واحد يقبلها. فقلت له على كل حال أنت اقرأ لي والشغل علي، عفوا والشغل عليه وراح ننجز. نشرنا في الفترة هاي كثير من المسائل المهمة، لكن كلها للأسف المجلات هامشية. العلماء الألمان والإنجليز نفس الشغل تبعي أنا وسمير الحديد نشروا بعدينا في مجلات، لأنه ما كانش شغلنا ظاهر، مش موجود على الأونلاين، مش موجود، فما كانش عندهم علم فيه، فعادوا شغلنا أنا وسمير الحديد وفي مجلات محترمة. أهم الإنجازات العلمية طبعا الآن العالم الآن خلال 10 سنين تغير بشكل هائل، خاصة في البحث العلمي. الآن أي واحد يدعي بطولات وهمية نقول له لا يجوز. الآن العالم مراقب، أي واحد أعطيني اسمه خلال 5 ثواني بقول لك شو عنده بحث علمي وشو عنده تصنيفات وين موقعه. لذلك أنا نصيحتي وخاصة لكل الباحثين إنه يركز على هذه التصنيفات، يركز إنه بحثه يستخدم من قبل الناس الآخرين. فمن التصنيفات العالمية في عندنا القاعدة العالمية سكوباس. القاعدة العالمية سكوباس هذه أوجدت تصنيف العلماء له الأرش إندكس أو الهيرش إندكس. هذا التصنيف بيعتمد على شغلتين، بيعتمد على عدد البحوث وبيعتمد بشكل رئيسي على السايتيشنز، قديش الناس يستخدموا أبحاثها. فمثلا هذه بشهر 2 أنا يعني عفوا هذه حدثتها يمكن قبل أسبوع، أنا عندي 3815 سايتيشنز ضمن القاعدة هاي، حسب القاعدة هاي. الاتش اندكس عندي 34. اللي بعديه بيجي يمكن الاتش اندكس عنده 22. طبعا الاتش اندكس عندي عالي جدا بسبب انه الناس كثير يستخدموا بحوث.
في عندنا القاعده الثانيه اللي هي الجوجل سكولر. الجوجل سكولر مشكلتها غير دقيقه ولا يعتد بها كثير، لانه ممكن انا ابدل واعدل زي ما بدي، ممكن ارفع الاتش اندكس عندي، ممكن ارفع السايتيشن، بينما بس انت لك رقم زي الرقم الوطني لا يمكن انك تقدر تتلاعب فيها، بينما الجوجل سكولر يمكن التلاعب فيها. لذلك انا كثير بعتمد على الاتش اندكس تبع السكولر. طبعا من الانجازات الاول عالميا من 2009 في علم التفاضل التكامل الكسري او المعادلات التفاضليه الكسريه من 2009 لحد الان. انجزت 250 بحث، وقلت لكم هذا الفضل فيهم ليس لي وانما للمجموعه البحثيه اللي انا بقودها. هاي المجموعه البحثيه تتكون من زي ما قلنا مثل 30 ل 40 واحد، وهم من جميع الجنسيات والاديان. التعامل معهم على مبدا علمي صرف، حياديه، موضوعيه، مهنيه. لا يجوز ان اتعامل معهم والصدق، اهم شيء الاونست، اهم شيء الاونست. لذلك انجزنا واشتغلنا شغل كبير جدا. العديد من الجوائز العالميه والمحليه. الان انا محرر في 27 مجله علميه عالميه، وفي منهن 4 أو 5 من ضمن المجلات العالميه. علما انه المجله الرياضيه الوحيده في الاردن انا ليس عضو تحرير فيها. فبتستغرب انه وكثير من المرات برفض اني اكون عضو تحرير لانه ما عندي وقت، ولكن المجله الوحيده اللي في الاردن للاسف ما رفضوا عضويتي. ليش؟ لانه بقول لازم تتوزع الجامعات زي حصص، زي بعرفش حصص معينه للجامعات. نعم، مؤسس وقائد البحث المجموعه البحثيه الاردنيه. نعم، يعني هاي مشكلتنا حقيقه، مشكلتنا في البلدان العالم الثاني، انه لا يتم التعامل مع الناس حسب الكفاءه وحسب المؤسسيه. في عندنا مقاييس ومعايير مختلفه لا تخضع للكفاءه. وانا قلت له لرئيس التحرير، قلت له هل معقول ان اكون انا عضو التحرير ورئيس تحرير 27 مجله عالميه وبينما مجله الاردنيه انا مش عضو؟ قال والله اسال وزاره التعليم العالي، هي بتحط الاعضاء وبتحط محاصصه بين الجامعات. ممتحن خارجي للعديد من الرسائل الجامعيه، اشراف على الرسائل، شرفت على اكثر شيء في ماليزيا، وشرفت على طلاب في العراق، ولا زلت اشرف على طلاب في العراق، بشرف على طلاب في تركيا حقيقه. وهذول كلهم حقيقه تعلمت منهم، يعني خاصه في طلبتي في ماليزيا، بروح زيارات على ماليزيا وعندهم نظام بحث علمي يشابه النظام الانجليزي. لذلك طالب الدكتوراه اذا ما نشر 3 أو 4 أو 5 بحوث من رساله الدكتوراه لا يمكن يتخرج عندهم. عندنا في الاردن طلعوا شرط انه الطالب ينشر بحث واحد، قاموا الدنيا ما قعدوها عندنا في الاردن، يقول لك ما عندنا وقت، ما عندنا كذا، لا نستطيع ان ننشر. بينما في دول ثانيه بدات تتقدم الطالب موجود مطلوب منه ان ينشر 4 أو 5 ابحاث. اتذكر بال 2005 2006 لما كنت اشرف على طلاب ماجستير محتاج في نظام دكتوراه، كل طالب ماجستير عندي كان لازم ينشر 3 ابحاث في مجلات محترمه. اذا ما نشر 3 ابحاث ما كنتش اخرج. فحقيقه تعتمد علينا، اذا قررنا انه ننشر رح ننشر، واذا قررنا انه دائما نقول والله ما عندنا وقت وما عندنا ظروف وعندنا الوضع، فاحنا حقيقه رح نضلنا في نفس الوضع. اللي بحب اقوله من هذه التجربه، العالم تقدم وتغير خلال ال10 سنين الماضيه. الان اذا طلعت على التصنيفات العالميه ستجد ان العالم العربي ياتي قبل الدول الافريقيه. كل العالم تقدم، اللي كانوا متخلفين تقدموا، ايران تقدمت، تركيا تقدمت، ماليزيا تقدمت، اليونان، كل الدول هذه تقدمت الا العالم العربي. التقدم الموجود عندنا وخاصه من بعض الدول اللي بتدفع فلوس هو تقدم وهمي، يعني اذا راحت الفلوس رجعنا الى نقطه الصفر. لذلك اذا ما اشعنا ثقافه البحث العلمي وغيرنا من الوضع الموجود، انا بدي اضرب لكم مثال الان بدي انهي حديثي فيه. بال 94 كان مطلوب من الاستاذ اللي بده يترقى من مشارك الى استاذ 6 بحوث. في ال 94 اذا الاستاذ بده يعمل بحث، بده يعمل ريفيو للليترشر بده 6 اشهر، بده يشتغل على البحث بده يمكن سنه، بده يبعثه للتحكيم بالبريد بده ياخذ 3 اشهر حتى يجي انه تحت التحكيم. بينما الان يستطيع انه يعمل ريفيو للليترشر في 3 ساعات. جهز البحث ممكن ب3 ثواني يكون تحت التحكيم. الان في 2014 مطلوب 6 ابحاث من الاستاذ فقط. اذا نفس التعليمات ال 94 هي نفس ال 2014. هذا التقدم الكبير لم يؤثر علينا. الاستاذ البحثي، الاستاذ الجامعي هو قائد بحثي.
يجب أن يكون له اندكس، يجب أن يكون له سايتيشنز، يجب أن يكون له خط بحثي. بينما للأسف عندنا 80% من الأساتذة الجامعيين بعد الأستاذية وقف البحث العلمي، يقول خلص أنا كل الأمور المادية حصلت عليها، ليش بدنا نعمل بحث علمي؟ حقيقة الوضع البحثي العلمي مؤلم بسبب حدر الموارد البشرية ذات الكفاءة العالية الموجودة عندنا في الجامعة. وشكرا لكم. كل الشكر والتقدير للدكتور شاهر المومني على هذا التقديم الواضح البين الذي ينبع من القلب في الواقع بعفوية مباشرة لهذا الجمهور الكريم، وأنا متأكد بأنه أثار كثيرا من الأفكار لدى الحضور مما يدعوني إلى أن أعرض الأمر على الحضور بتقديم أسئلتهم ومداخلاتهم حول ما قدمه لنا بكل وضوح الدكتور الفاهم.